خفيف ظريف، يعني قصير، فيه 6 دقائق. مازال ما شفت الفيديو هدايا. والمعلومه فقط بلي افران هذه راهي جاية بين مكناس وفاس على ما اظن، الله اعلم. المهم ما نطولش عليكم، يلا نبداو الفيديو تاعنا. بسم الله. This is Ifrane, Morocco. The Switzerland of Morocco. أو سويسرا، لا، المغرب. Swiss architecture، يعني العمران تاعها شباب بزاف العمران. يعني هذه المدينة راح تشبه يعني أوروبا، عم قالوا المدينة دي تشبه أوروبا. صراحة صح تشبه أوروبا. شوفوا شوفوا الشوارع تاعها، الله يبارك، نظيفة. أوه، شوفوا نظام البنايات عندنا صح أوروبية، سويد ولا سويسرا. هذا الطيور. أوه، شوفوا النظام تاع المدينة هذه، الله يبارك، نقية، نظافة في كل بلاصة. أوه، مدينة ثلجية، صبت الثلج فيها، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا هاد الفيو هذا شحال شباب، الله يبارك. شوفوا البنايات، أنا عجبني البنايات، تاع معمار أوروبي صراحة، مع الطبيعة هذه، يعني مليح أنا تجي ترتاح هنا. هاهم les touristes. أوه، ما شاء الله، الله يبارك. الله يبارك. حنا عندنا في الجزائر، أنا عندنا شريعة وعندنا تيكيتا، حنا هاد كيما هاد البلايص هادوما. ما شاء الله، الله يبارك. المدينة هذه صغيرة ونظيفة وطبيعية بامتياز. ما شاء الله، الله يبارك. كل رايك في أوروبا صراحة. قول رايك في أوروبا، لكن هذه المغرب ما هيش سويسرا. أخويا نتمنى نزور هذا المكان، والله نتمنى نزور هذا المكان، يعني بإذن الله إن شاء الله. الأشجار أظن إن شاء الله النصر. أوه، شوفوا هذا الفيو هذا ما شاء الله، الله يبارك. البط. هنا في الثلج، الله يبارك، شوف الثلج راهو يصب غزارة. هذاك الشيء اوتال هذا ولا شنو هذا؟ قولوا لنا في les commentaires تحت. الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الثلج، شهيتوني يعني، الله عاد شهيتوني، ويصب غزارة. شوفوا ما شاء الله، الله يبارك. ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا الكثافة تاع الثلج يعني كبيرة. هاي حيوانات، أظن هذه محمية طبيعية، أنا ما أظن هذه، الله أعلم، محمية طبيعية يعني باينة. نديرو تزحلق، تزلج، الرياضات اللي تعجبني يعني صراحة في فصل الشتاء. الله يبارك. هذه البلاصة من البلدان العربية، ما راهيش في أوروبا ولا هاي في بلد عربي. تحوسوا على سويسرا ولا أوروبا، كاين كلش. هذا ما أظن نهر هذا. ما شاء الله، هذه المدينة في الليل، أنا تعجبني المدينة في الليل. Thanks for watching. يعني كان هذا فيديو قصير أنا ما أظن. ورانا كملنا الفيديو هذا، j'espère يكون عجبكم. يعني صراحة المدينة هذه إفران مدينة بزاف شابة، يعني بزاف. أنا نموت على المدن الطبيعية. أنا بالنسبة لي هي المدينة رقم 1 في المغرب، ومن بعد كازابلانكا. يعني ولا انتم عندكم كاش مدن هكذايا، يعني بعثونا في ال description تحت، في لانسايت، راهو تحت في ال description، بعثوا لي الفيديوهات ندير عليها reaction. اني صراحة المدينة عجبتني بزاف بزاف، ومدينة انا نظن محمية، هذه محمية طبيعية فيها كل شيء، فيها شوف تحت حق الثلج فيها، يعني في فصل الربيع بزاف شابة هنا تكون، يعني صراحة بزاف راح تكون شابة. وان شاء الله يكونوا خفاف علي ظرف عليكم، وما تنساوش ديروا لنا like subscribe و comment، ودعمونا ب les likes، surtout les likes خاوتي، دعمونا باش نزيد نستمروا اكثر واكثر. والانستا تاعي كالعاده في ال description تحت، وانا ما نطولش عليكم ونقول لكم سلام.